ديرو نحكي المناعية. صح ابو عاد. بارطاجي زين. كيف الازرق؟ نجي معاه ارتيكل. كاين عندك كونيكسيون. بصح داير نص نص ولا. متابعينا الكرام، متتابعين صفحة بازار الأميرات رقم 2، جبنا لكم بضاعة بسم الله ما شاء الله، بضاعة ربي يبارك. بارطاجيونا live، خبروا جوارينكم، خبروا la famille، toujours كاين جديد و toujours كاينه l'affaire في بازار الأميرات. بسم الله ما شاء الله، جبنا لكم أواني منزلية، بضاعة ربي يبارك ما شاء الله. هبطونا البلاستيك، هي اللي كيب، هي شد برك هذا الباب عودي بلاستيك برك. السلام عليكم. وعليكم السلام، أملي بالله يونس. السلام عليكم. وعليكم السلام، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم في بازار الأميرات، كاينة بضاعة ربي يبارك ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام، أهلا وسهلا بكم وبارطاجونا live خوتي، جزاكم الله خير. كاينة بضاعة ربي يبارك ما شاء الله. شد روحك، هذا نحطهم هنا برك، هذا فيها مقسمة، نحطهم هنا برك. يا حي حسين، بسم الله ما شاء الله، ربي يحفظك حسين خويا، حاضر ناظر بلا نواظر. اهلا وسهلا مرحبا. فيصل بالحاج، السلام عليكم. وعليكم السلام. يحيى حسين، ربي يجيب السوق ان شاء الله الى امين اجمعين، ربي يفتح عليك حسين. حسين راه يسول عليك فؤاد برك، وربي يحفظك حسين خويا، ربي يعاونكم ان شاء الله. ان شاء الله جزاك الله خير الاخت، مرحبا بكم. راه كاين جديد في البلاستيك بسم الله ما شاء الله. بارطاجيونا live وجزاكم الله خير. افتح صاي، افتح الباب هذا. منورين، الله يحفظك ينور حوالك ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا بكم. بلاستيك تاعنا حطوه من هيك، بلاستيك كامل حطوه من هيك. هاي لك بضاعة ربي يبارك ما شاء الله. هاي لك toujours كاين l'affaire. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا بكم خوتي. بارطاجيونا live، راه كاين جديد قوة ربي يبارك ما شاء الله. بارطاجيونا live برك، جزاكم الله خير. واللي عنده groupe يبارطاجينا live. نقول على فؤاد، فؤاد قول له تهلا في يحيى، يتهلا فيه ان شاء الله، ماشي مشكل كاع. يونس، يونس الله يبارك ما شاء الله، ربي يحفظك. السلام عليكم. خلينا شوية حتى تدخل الشهرية ان شاء الله. السلعة راه متوفرة، toujours كاين جديد، قلنا لكم toujours كاين جديد، toujours كاين l'affaire. مرحبا بكم. المهم خوتي راه كاينه بضاعة ربي يبارك. حط هذوك لهنا البلاستيك وحطوهم داخل البلاستيك برك. انا من عشاق بازار الاميرات، مرحبا بكم. بازار الاميرات toujours كاين جديد، toujours كاين l'affaire. يونس، يونس راني بارطاجيت، جزاك الله خير الاخ العزيز. بالتوفيق، بالتوفيق للجميع ان شاء الله، ربي يحفظكم ان شاء الله. حسين يا اخي كلش ما شاء الله. اللي جاي في la caisse قول له والله ما تصدق علينا بالشنو. بالعقل بالعقل شنو تكسرها. كاين les bottes 10000. يا اخي كلش ما شاء الله، غير اللي جاي في la caisse قول له والله ما نصدق علينا شنو. والله يا الاخت كل واحد كيف عقليته، بصح ممكن طحتي له في ضغط ولا هذا مكان، وسمحينا بارك الله يحفظك. يونس جودي ربي يحفظك خويا، ربي يحفظك. فاطمة الزهراء ربي يعاونكم، امين يا جماعة ان شاء الله، يفتح عليكم ان شاء الله. المهم بلاستيك راه بقوة، بضاعة ربي يبارك ما شاء الله. كاين فخار، كاين والفخار ثاني راه دخل بقوة ما شاء الله. شوشع. بسم خويا ربي يعاونكم ان شاء الله. سمحينا الاخت برك وجزاك الله خير، ربي يفتح عليك ان شاء الله. سمحينا برك. البيدون تاع 3 pièces ثاني راه دخل بقوة، ربي يبارك. ساعة شوي شوي برك شوي. لكم كل الشكر، انتم تحسنون الضيافة، ربي يحفظك الاخت جزاك الله خير. مرحبا بك يونس، ربي يبارك فيك، ربي يحفظك خويا. ça fait plaisir، ça fait plaisir نشوفوا les commentaires تاعكم والدعم تاعكم، ربي يحفظكم ان شاء الله. ام اولادي ربي يعاونكم ان شاء الله، جزاك الله خير الاخت برايجيه ما شاء الله، ربي يعاونكم ان شاء الله خويتي، ربي يفتح عليك. المهم خوتي راه السلعة بقوة، ربي يبارك ما شاء الله. وكاين جديد في الفخار، راه كاين جديد في الفخار ثاني، بضاعة ربي يبارك. ديروا لنا les commandes كي نجيبو نلقاهم. كاين السلعة، مرحبا بك الاخت في اي وقت كاينه السلعة. والله معاملة في القمه، ربي يوفقكم وينصركم ويثبتكم ان شاء الله، جزاك الله خير. الله يبارك فيكم. شماني ما شاء الله، ربي يعاونكم، ربي يحفظكم ان شاء الله ما شاء الله، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. جزاكم الله خير على الدعم تاعكم ان شاء الله، ربي يحفظكم. غدا نزوركم ان شاء الله، راه كاين بضاعة ربي يبارك، même دخلتنا بضاعة في الصباط، زورونا مرحبا بكم. يونس بالك عندك ال live برك، ال live راه مليح، راه يمشي normal عادي يعني. كي نجي ديما نلقاها خلاصت، خصوصا تاع ال live. هذه كاينه بضاعة ربي يبارك تاع البلاستيك، يعني quantité ما شاء الله. ماشي تخلص في ظرف تاع نهار ولا تاع زوج ولا. خويا زكي جاوبني على واش الاخ؟ Non خويا زكي جاوبني، والله ما سقسيت. الله ما على بالي، ماشي commentaire لكم. هو علينا هبط، ربي يعاونك. السلام وعليكم السلام، مرحبا بك. non خويا هبط. شنو هذا؟ هذوك ما كانش. boîte تاع 10000 كاينين. ايه مرحبا بك. كاينه داخله سلعه اليوم، غدوه ثاني كاينه سلعه ان شاء الله. هذه السمانه كل يوم جديد ان شاء الله. تسنيم ربي يعاونك ويقدركم ويفتح عليكم ان شاء الله، دائما في القمه، ربي يفتح عليك. بارطاجيونا ال live، خبروا ربي يحفظكم ان شاء الله. مرحبا بكم. service حليب قهوة ان شاء الله يكون نرجع على في service قهوة حليب. الاسعار زادت بزاف ان شاء الله، نوفركم شاكم تتمناو ان شاء الله، حاجة بحاجة نوفركم كلش ان شاء الله. ادعونا بالتوفيق برك، وربي يوفق الجميع ان شاء الله، واللي في قلبه حاجة تاع خير ربي يلحق له ان شاء الله. هاي لك البضاعة ربي يبارك ما شاء الله، هاي لك بضاعة ما شاء الله، السلعة راهي بقوة، بسم الله ما شاء الله. هاي les plateaux ثاني راهم دخلوا. هذا ال live كشغل باش نوريكم بلي راه كاينه بضاعة ان شاء الله، هنا كي نسطالوها راه ندير لكم live باهي ونعطيكم كامل واش راه كاين جديد، خصوصا الفخار راه كاين بضاعة ربي يبارك ما شاء الله. والطاجين تاع 20000 رانا حاطين لكم فوطوات في la page، ادخلوا وشوفوا. هكذا خوتي كي نسطالوها ان شاء الله انا ندير لكم live باهي باهي، وجزاكم الله خير على الدعم تاعكم. هكذا خوتي j'aime و partage على صفحة بازار الاميرات، toujours كاين جديد، toujours كاين l'affaire، وجزاكم الله خير. سلام.